السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لعجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم، فبدوت شخصا آخر كي يتفاخر، وظننت أنا أني بذلك هزت غنى، فوجدت أني خاسر. فتلك مظاهر، لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا هالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه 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 أوه. كن أنت تزداد جمالا أتقبلهم الناس، لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي يرضيني. سأكون أنا مثلي تماما هذا أنا، فقناعتي تكفيني ذاك يقيني. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا هالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه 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 أوه. كن أنت تزداد جمالا، سأكون أنا من أرضانا، لن أسعى لرضاهم، وأكون أنا ما أهوى أنا، لن أسعى لرضاهم. لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا هالا، ذاك جمالنا يسمو يتعالى. أوه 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 أوه. كن أنت تزداد جمالا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.